قبل ما اقول النقطه دي انا بس عشان الناس يا جماعه، اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله مليون مره. خلقت المراه من ضلع ادم وخلقت عشان كان وحيد. انا بالمناسبه انا عارفه اجابات الاسئله دي، بس انا بطرحها لان ده ما هو يطرح في الشارع. اتفضلي. نعم. عندما يخبر أن النبي صلى الله عليه وسلم أن المرأة ينبغي أن تستأذن من زوجها، يجب أن تستأذن من زوجها في حال خروجها. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam harmoni. Sahabat-sahabat harmoni sekalian, gimana kabarnya? Semoga semuanya sehat afiat ya. Nah, di video kali ini kita akan membahas tema tentang perempuan. Tema yang tentu sangat menarik untuk kita bahas, apalagi memang ada beberapa anggapan yang mengatakan bahwa ajaran Islam itu cenderung diskriminatif terhadap perempuan. Misalnya ada beberapa dalil dalam Al-Quran dan hadis yang terindikasi tidak adil terhadap perempuan. Nah, mari kita langsung saja saksikan videonya, dan seperti biasa di akhir video saya akan memberikan sedikit kesimpulan. تفضل. طيب انا بس عايزه اقول حاجه في الاول. انا يعني طبيعه شخصيتي حماسيه شويه، ففي ناس انتقدت ان انا كنت متنرفزه. والله لا، انا ما كنتش متنرفزه. انا لما هي دي طريقه كلامها على طول، وحتى يعني هو عارف كويس جدا الاستاذ خيري دي طريقتي. انا شخص يعني حماسي، يعني بما اني كنت في الخطابه وانا في المدرسه فمتاثره يعني بالمساله مش اكتر. المره اللي فاتت كنا اتكلمنا مع الدكتور والحبيب، بس كان بره الهوا، وطبعا الوقت ما سمحش، فانا اجلت النقطه دي. قبل ما اقول النقطه دي انا بس عشان الناس يا جماعه، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله مليون مرة، وحتى مماتي إن شاء الله، وإن شاء الله ربنا يحسن خاتمتي وخاتمة الناس كلها بإذن واحد أحد يعني. فإنما هذا السؤال ليه دخلت الإسلام على الهوا أهو. لا، أصل للأسف الشديد يعني استغفر الله العظيم، يعني للأسف الشديد دايما، لا أنا بمزح طبعا، أنا عارف. أي يعني دايما تفسر أي شيء على اعتبار إن أنا بأشكك في الدين أو أشكك في الله شخصيا، استغفر الله العظيم يعني، وده مش حقيقي نهائيا. المهم النقطة دي علمية، ولكن أنا متخيلة أن الإجابة عليها هيكون ليها بعد شوية فلسفي ديني يعني. النقطة العلمية بتقول ان الكروموزومز بتاعت اللي هو الكروموزومات يعني بتاعت الانثى بتبقى XX، والاكس ده هو الكروموزوم اللي موجود فيه الماده الوراثيه او التاريخ الوراثي للكائن الحي كله، بتحتوي على الجينات والدي ان ايه الى اخره. الانثى عندها 2X، الذكر XY. الاكس الاولانيه زي الانثى بالظبط بتحمل الصفات الوراثيه عنده، والواي فاضيه ما فيهاش حاجه. ولهذا السبب الامراض الوراثيه بتصيب الذكور اكتر من الاناث عشان عنده واي. انما الانثى عندها XX، ففرص النجاه عندها بتكون اقوى من الامراض الوراثيه وحتى الامراض اللي بتصاب بيها في الحياه. دي نقطه. يعني معنى كده هنا ان احنا عندنا التكوين الجيني للمراه اقوى من التكوين الجيني للرجل. اخر الابحاث العلميه كمان مؤخرا اعتقد في كام سنه اللي فاتت قالت ان الجنين بيبدا في الرحم XX، يعني انثى، حتى تبدا الجينات الذكريه في ممارسه نشاطها الجنسي اي النوعي، يعني مش عشان بس نفهم جنس النوع واظهار ذكريه الجنين في الاسبوع السادس او بيفضل انثى. طيب احنا بقى خلقت المراه من ضلع ادم وخلقت عشان كان وحيد. انا بالمناسبه انا عارفه اجابات الاسئله دي، بس انا بطرحها لان ده ما هو يطرح في الشارع. اتفضلي. نعم. خلقت من ضلع ادم وانها خلقت من ضلع اعوج، واذا حاولت تعدله واذا حاولت هيتكسر تاني. في حين علميا انا مش عايزه اتكلم بقى، يعني علميا ومثبت علميا ان جينيا المراه اقوى. اضافه له مؤخرا هذه النظريه اللي انا ذكرتها بتقول ان الاصل في الرحم بيبدا انثى. انا عارفه ان الاجابه على الموضوع ده هتكون فلسفيه، وطبعا انا واثقه انه الدكتور والحبيب يعني هيكفوا هذه المنطقه. الله يحفظك. اتفضل سيدي. بسم الله. عند الفقير. بسم الله.
إن هنا نقطتين مهمتين. نقطة متعلقة بطريقة التعامل مع الاكتشافات العلمية. احنا عندنا مشكلة كبيرة، لا أقصد بكلام حضرتك ولكن بعموم ما نعيشه اليوم. الذي يريد يثبت الإلحاد يقفز يجيب لك كلام متعلق بالفيزياء وبالأحياء وبنظرية التطور وبالبينج بونج ثم نكتشف بعد ذلك من متخصصين غير مسلمين أن الآليات التي حصلت في الإيراد لم تكن دقيقة ولا صحيحة، ويثبت ذلك. يأتي أناس يريدون يقنعون الناس بالإسلام فيتكلمون عن الإعجاز العلمي في القرآن، فيحصل فيه تسرع. أنا لا أنفي أن في القرآن إعجاز علمي، لكن يأتي بطريقة كل شيء يريد إعجاز علمي في القرآن. فما أن يشتم رائحة نظرية بدأت تتبلور حتى يأتي يبحث عن آية يلوي عنق المفهوم الذي في الآية ليطبقها، فتأتي النظرية ثم تنقض النظرية وبالتالي يعرض. يعني هذا الأسلوب في التعامل مع ما يتوصل إليه الإنسان علميا يحتاج إلى مراجعات كثيرة في جانبين. الجانب الأول في التأكد من صحة النظرية، وهل هي لا تزال نظرية أو تحولت من نظرية إلى حقيقة علمية، وتحت هذا مباحث كثير لا يتسع الوقت لها. الجزئية الثانية التأكد من صحة ربط نتاج هذه النظرية على افتراض صحتها بالمدلول الذي نريد أن نذهب إليه. وهنا نقطة يعني مشكلة كبيرة. ليس من لوازم صحة الكلام الذي ذكرتيه، لو اعتبرنا الكلام خلاص هذا نهائي، وأنا لست متخصصا ولا أحب أن أتكلم في غير تخصصي بغير مطالعة أو رجوع لصاحب التخصص، لكن سأفترض أن ما تقولينه صحيحا. طيب ما دخل هذا بفكرة أن آدم خلق أولا ثم خلقت حواء عليهما السلام من ضلعه؟ الكلام هنا عن النشأة الأولى، التكوين الأول، لا علاقة له بالشكل الطبيعي من التكوين في رحم، لأن لم يكن هناك رحم في تلك المرحلة. فمحاولة ربط هذه النظرية العلمية باستنتاج شيء يوجد إشكال في الذهن، كيف يعني خلقت من ضلع آدم؟ لا، هنا يعني يسمونه العلماء لزوم ما لا يلزم. يعني لا يلزم من صحة هذه النظرية نفي هذه المعلومة أو هذه القاعدة أو هذا المعتقد. هذا النقطة الأولى. النقطة الثانية الكبيرة والتي ألمح إليها سيدي الشيخ أسامة قبل الفاصل، وهو أننا نلقي بظلال واقعنا المرير المتخلف المتصارع المأزوم على المفاهيم العلمية والمفاهيم الشرعية. ما الذي يترتب على كون أبينا آدم عليه السلام خلق قبل أمنا حواء؟ ما الذي يترتب على كونها خلقت منه من الضلع الأعوج كما يقولون؟ طيب كانت أختي أسأل الله أن يبارك فيها يعني شقيقتي، وهي تناكفني في المسائل العلمية، طالبة علم، لما تسمع يعني أحد ينقل خلقنا من ضلع، أحد يقول لها أنتم خلقتم من ضلع أعوج، مباشرة تقول له هو ضلع من هذا الأعوج؟ هو ضلعك أنت الرجال اللي يعني عظيم. فخروج المسألة من حيز تقرير تاريخي يرتبط بالخلق يخبر به الخالق أو من يخبر عن الخالق. ومن آياته أن خلق لهم من أنفسهم أزواجا، هذا تقرير إله يخبر عن قصة خلق ترتبط بمقاصد، ترتبط بعقيدة، ترتبط بمفاهيم، بمنهج حياة. تجريدها من هذه الهيبة والجلال والعظمة لتصبح جزءا إما للتندر أو للتسلط. عندما يخبر أن النبي صلى الله عليه وسلم أن المرأة ينبغي أن تستأذن من زوجها، يجب أن تستأذن من زوجها في حال خروجها على نحو يستدعي الاستئذان، هذا المفهوم حماية. أنا أعرف أن زوجتي ستذهب في المكان الفلاني فأنا متأكد من أمان المكان، لو تأخرت تستطيع، يعني أنا مسؤوليتي الحماية. فما تتحول من هذا المعنى الراقي إلى معنى التسلط، لا ممنوع. طيب اخطو خطوتين، لا ارجعي الآن أنا غيرت رأيي، ممنوع تخرجي. طيب يلا سمحت لك يلا، لا. هذا السياق الذي يحصل في واقعنا هو الذي يحول المفاهيم الشرعية إلى شكل ظلم، إلى شكل مأساة. هناك فرق بين القواعد التي تؤسس وهي راقية وتصلح لإدارة أمة ومبنية على أساس يعني نزل من الذي خلق الرجل والمرأة وهو أعلم بنفسيتهما. فرق بين هذا المعنى السامي الراقي العالي
وبين الممارسات التي أرخت بظلالها كما قال سيد الشيخ أسامة قبل قليل إلى الدرجة التي جعلت كل شيء محل نفرة. بدأنا ندور مين الأقوى وجينيا أقوى فيبقى لا، أنا غير محتاج لهذا كله. أي خلقت حواء من آدم. هل معنى هذا أن آدم وحواء الكلام بينهما أن الرجل أفضل وللمرأة أفضل؟ لا، الأفضل هو الأقرب إلى الله عز وجل، الأفضل الأنفع للبشر، الأفضل الأصدق، الأعظم أمانة، الأكثر ثباتا على الحق. هذه مقاييس الأفضل. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. هذا المعيار حق الكرامة الموجود. Nah, itulah tadi video diskusinya ya. Sebenarnya ada video lanjutannya, cuman ini agak panjang, nanti mungkin di video berikutnya kita akan lanjut. Nah, apa yang tadi kita saksikan teman-teman, ini sebagai gambaran ya, bagaimana perempuan memang terkadang merasa dizolimi dalam tanda kutip. Seperti contoh tadi, perempuan itu tercipta dari tulang rusuk laki-laki yang bengkok. Nah, kemudian dijawab oleh Habib Al-Jufri, sebenarnya itu terkait penciptaan pertama, artinya itu fakta sejarah penciptaan manusia. Sedangkan fakta ilmiah, penemuan ilmiah yang tadi disampaikan oleh aktivis perempuan tadi, ya satu fakta yang lain. Dan sebenarnya dua fakta ini tidak bisa dibenturkan satu sama lain. Bukan berarti kalau perempuan diciptakan dari tulang rusuknya laki-laki, bukan berarti perempuan itu lebih lemah dari laki-laki. Toh kalaupun misalnya kalau laki-laki diciptakan dari perempuan, apakah perempuan lebih hebat? Seperti juga fakta yang disampaikan tadi bahwa kromosom XX yang ada pada wanita itulah yang paling menentukan jenis kelamin, atau fakta-fakta ilmiah yang lain. Nah, ini kemudian juga dikritisi oleh Habib Al-Jufri, ya kita terkadang mencari pembenaran dari dalil-dalil agama atau sebaliknya mencari-cari kesalahan berdasarkan fakta penemuan ilmiah yang terbaru. Ada dua kemungkinannya, mencari pembenaran dan mencari kesalahan. Nah, ini katanya Habib Ali Al-Jufri tidak adil. Ya biarkanlah satu fakta ilmiah dan juga satu ajaran agama. Toh ajaran agama itu kan punya semangat, punya tujuan yang baik untuk mengatur kehidupan manusia. Nah, kalaupun misalnya ada pengalaman, kebiasaan-kebiasaan masyarakat yang buruk yang dilakukan oleh orang Islam, itu bukan representasi dari ajaran Islam yang tinggi tadi, yang mulia tadi. Nah, jadi kesimpulannya ya memang persoalan status laki-laki dan perempuan ini ya sebenarnya ini hanya pembagian peran saja ya. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia itu bukan laki-laki, bukan perempuan, tapi yang paling takwa kepada Allah, yang paling jujur, yang paling amanah, yang paling konsisten terhadap kebenaran, yang paling bermanfaat terhadap manusia. Oke, saya kira cukup untuk video kali ini. Nanti kita akan lanjut di video berikutnya. Terima kasih. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam harmoni.